بس عايز ابشر حضراتكم بعده بشريات. البشرة الاولى انه المرور كان عنده مشكله كبيره جدا ان العربيات اللي بيرفعها او اللي عليها تحفظ بالنيابه بيضطر يحطها قدام الانسان. الحمد لله النهارده الصبح قبل ما نيجي لحضراتكم حلينا المشكله دي، وهيبقى المكان قدام الموقف الجديد يتم تجهيزه، لكن هنحتاج برضه دعم من حضراتكم مع اداره المرور لتجهيز المكان. يعني في بعض اسفلت هيحتاج سور او مباني، لكن ان شاء الله النهارده نسلم المكان لسياده اللي هو مدحت بحيث يبدا يشتغل فيه ويخلصه. ده هيفيدنا كتير في المرور. موضوع الجراشات كل الاقتراحات حضرتك قلتوها احنا شغالين فيها، وان شاء الله ايام قليله تبدا بالنسبه لحديقه الخالدين. مش كده وبس، انا الاسبوع اللي فات كان ليا شرف ان احنا نقابل وزاره الاسكان وطلبنا منهم انه اي مقاول بيبني عماره نستثني من حد الارتفاع عدد الجراشات. يعني لو بنى 3 ادوار جراشات ما نحسبهمش من ضمن الارتفاع عشان نشجع الناس ان هي تبني جراشات. بالنسبه للطرق احنا عندنا 9 محاور في اسكندريه، كتير منها على وشك انه يخلص وبعضها انجزنا منه اكتر 60%. اقولها بسرعه، عندنا كوبري ابيس والمرور افتتح 60% من كوبري ابيس، فتحناه يوم الجمعه اللي فات، وده كان حاجه متعطله بقى لها 4-5 سنين. نفق ميامي ان شاء الله كلها اسابيع معدوده، يعني قبل ما الصيف يبدا ان شاء الله نفق ميامي يبقى شغال 3 حارات رايح و3 حارات جاي بدون اي عطله. طريق المحموديه عندنا 9.5 كيلو بيتم انهائهم، انهينا منهم 70%، وقبل 30/6 ان شاء الله هينتهي 9.5 كيلو رايح يمين بحري و9.5 كيلو شمال باتجاه بطريق بمواصفات تقريبا دوليه، وعليهم اكثر من 11 كوبري عشان اليو تيرن. طريق 27 كوبري 27 خصص له من السيد وزير النقل 35 مليون جنيه، وكلها ايام تطرح الكراسه لبدء تاهيله. الطريق الصحراوي عملنا حل مؤقت، وده تفضل علينا 3 أو 4 من الساده رجال الاعمال ان جمعنا منهم 600,000 جنيه وتعمل منه اصلاح مؤقت. الصرف الصحي يكلف 400,000 واسفلت الطريق نفسه يكلف 200,000، لكن الحمد لله خدنا في الايام اللي فاتت موافقه وزير المرافق انه هيتصرف 30 مليون جنيه لعمل شبكه صرف صحي كامله لمنطقه العمليه اللي هي محورها شارع 16 وشارع 10 وعند منطقه المستعمره. وبشر حضراتكم ان انا يعني تفضل علينا سياده اللواء العصار وبشرنا ان القوات المسلحه هتصلح لنا مدخل اسكندريه الصحراوي، وهتبدا ان شاء الله في الايام الجايه تبرعونا ب 15 مليون جنيه للمساهمه في اصلاح مدخل الطريق الصحراوي لاسكندريه. مثلث الشركات عملنا بروتوكول تعاون بين شركه تيتان للاسمنت وشركه اسكندريه للبترول مع المحافظه انه يتولوا على نفقاتهم الخاصه اصلاح وتاهيل الطريق من مثلث الشركات لغايه طريق السد العالي على اعلى مستوى بحيث يتحمل التريلات. طريق ام زغير وعملنا بروتوكول تعاون وتلقينا حتى الان 5 مليون جنيه تبرع من الشركات المحيطه بطريق ام زغير، وخلال ان شاء الله الايام بتجهز كراسه الشروط بحيث نبدا، والطريق ده طوله حوالي 18 كيلو متر وبيخفف عن طريق الساحل تخفيف كامل. في غرب اسكندريه ايضا محور التعمير، ومحور التعمير كان عليه مشكله رهيبه بقى لها سنوات انه اللي اسسته شركه حسن علام وبتوع الساحل الشمالي رافضين يستلموه منها، وهيئه الطرق رافضين يستلموه. لما كان معالي مساعد الرئيس موجود عرضنا عليه المشكله وتدخلت الرئاسه واجبرت هيئه الطرق ان تقوم باستلامه من شركه حسن علام، واتحلت المشكله القانونيه، وان شاء الله هنبدا في انارته قريبا. مش كده وبس، احنا قدمنا في الميزانيه الجديده اللي هي تبدا 1/7 ان يتحول الطريق ده لطريق دولي حر وتحط نيوجيرسي في النص ويبقى فيه الاضاءه الكافيه وما يبقاش فيه اي تقاطعات مروريه. مش كده وبس، ان يتعمل من جانب البحيره او من المساحات اللي تسمح خدمات تخلي الطريق طول الوقت فيه ونس، يعني تعمل كافيهات ومحطات بنزين وبعض المطاعم اللي تطر على البحيره مع تطهير البحيره عشان اللي داخل اسكندريه يبقى الروائح والمنظر يكون جيد والتخلص منه. وعملنا الحمد لله بروتوكول شغالين في تفعيله، جزء مع البنك الدولي وجزء مع وزاره الاسكان لتطهير هذا الجزء من البحيره وتحويله لمكان جذب سياحي، وبالتالي هيبقى توفير الامان والاضاءه
ونس موجود فيه 24 ساعه، لان احنا مؤمنين ان وجود ونس ووجود حركه سياحيه وحركه مرور هو اكبر امان واكبر حرب ضد البلطجه والمخدرات، ويتيح لاخواتنا الافاضل في الامن ان هم يأدوا دورهم بطريقه طبيعيه. الميادين احنا عاملين لجنه فنيه تتعاون فيها وزاره الاسكان مع كليه الهندسه مع اداره المرور، بحيث بنعيد تخطيط المرور كاعاده هندسيه على الارض، شكل الميدان، شكل البرادورات، شكل الارصفه، ثم بعد كده بناخد اقتراحات الساده في المرور بتعديل محاور المرور في هذا المكان. ولعله اقرب مكان يمكن حضرتك تعدوا عليه وتلاقوا بيجهز منطقه سيدي جابر بحري وقبلي وتعدل فيها المرور، والساده في المرور وافقوا لنا على هذا التعديل. واحد رجال الاعمال من حضراتكم هو اللي تكفل بجميع الانشاءات وعمل موقف للتاكسيات، بحيث لما بيجي الديزل كانت الدنيا كلها بتقف. فالحقيقه التعاون بين رجال الاعمال وبين الساده في المرور مع المحافظه رائع. من اثمر مجالات التعامل على المزالات، رجال الاعمال هم تكفلوا باعاده تاهيل كل المزلقانات في اسكندريه، وممكن خلصوا لغايه دلوقتي اكثر من 9 مزلقانات، وحاليا شغالين في مزلقان سيدي بشر، وده برضه بيبقى تعاون مشترك بين المحافظه والسكه الحديد وباشراف كامل من اداره المرور.